غلط اللي عم تعمليه. انت بنت حلوة وصبية وما شاء الله عليكي، وألف شاب بيتمنوا تراب رجليك. أنا شخص ما بنفعك، أنا ولدت مع الخطر بنفس اليوم، كل ما كبرت سنة بيكبر 10 سنين، لهيك ما كتير في نسوان بحياتي. لما قررت يكون عندي مرة صارت مرتي وجبت منها ولدي. القصة مو عندك، عندي أنا. أنا فكرت إنه أنت بحاجة لحدا يوقف حدك، وأنا بنت وحيدة كتير، بعرف قيمة واحد يكون لوحده. ما بدي أحكي. ما بتوثق بأي حدا. أنا شخص مكركب، واللي بقرب مني بتتكركب حياته. خليكي بعيدة بترجاكي.